بسم الله الرحمن الرحيم. وجهتنا هذه المرة إلى مسار وادي سعال في ولاية بدبد. كالعادة نبدأ بالمقدمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جولة عامر اليوم في مسار سعال في ولاية بدبد، ومن ضمن الأهداف لهذا المسار هو الاستمتاع بالمناظر الطبيعية والتعرف على أنواع مختلفة من الأحجار والصخور. طول المسار تقريبا 4 كيلومترات والفترة حوالي ساعتين. بداية المسار مسار سعال. وكما ذكرنا موقع وادي سعال هو في ولاية بدبد. بدأ المسار بمرور على فلج سعال. هذا الفلج اسمه فلج سعال، فلج سعال، وهذا الفلج ينبع من وادي سعال ويسقي قرية سعال والمزارع محيطة بها، ويعتبر هذا الفلج جزءاً من تراث الماء العماني. المغامرون الذين شاركوا في هذا المسار. جولة عامر اليوم في مسار سعال مع المغامر أحمد، وشكرا. الاستمتاع بالمناظر الخلابة في هذا الوادي، وأيضا ممارسة الرياضة. وهم بين الطبيعة. وجولة عامر على الصخور. ومشاهدة مناظر الجبال الطبيعية هي من ضمن الأهداف لهذا المسار. ومنظر الجبال يبعث في النفوس الهدوء والسكينة. وتتشكل الجبال بفعل طبقات الصخور المتراكمة عبر العصور، وتتنوع الألوان بين الأحمر، البني، الرمادي والأسود، وتذكرنا بعظمة الخالق وقدرته على الإبداع في الطبيعة. وتضم هذه الجبال تكوينات صخرية غريبة تأخذ أشكالا وكأنها منحوتات فنية. من وادي سعال تشاهد جبل خونة. ومن أهداف مسار وادي سعال مشاهدة الصخور الطبيعية المدهشة. جولة عامة ما بين الجبال والصخور. صخور طبيعية في هذا الوادي تبهج القلب. وتوجد في هذا الوادي صخور ناعمة وخشنة. ونكرر صخور وادي سعال جمال وتاريخ. وتكوينات مدهشة كالمنحوتات. وأضفنا هدف آخر في هذا المسار، وهو معرفة الكنوز الأحجار الطبيعية. وهنا نشاهد المغامر وهو يبحث عن أحجار العقيق. وهذا مغامر آخر يبحث عن الأحجار، وبصدفة حصلنا على هذا الحجر العقيق. ونترككم هنا لمشاهدة أحجار أخرى فهي ليست العقيق. أنواع من الأحجار وألوان مختلفة. وهذه تسمى جاسبر أحمر وجاسبر موكايت، وهذه نايس، صخر صواني، اليشب، كوارتزيت،
كالسيت، ريوليت، خشب متحجر، حجر الأمنيات، حجر جيري، حجر جيري آخر، حجر جيري آخر، عقدة السبتارية، اليشب المتكسر، نايس، خشب متحجر، يشب أصفر. نهاية المسار. الحمد لله رب العالمين، وصلنا إلى نهاية هذا المسار، وكان المسار ممتع، وشكرا جزيلا، نراكم قريبا إن شاء الله. وهذا منظر جوي لهذا المسار من البداية إلى النهاية والعودة. وشكرا جزيلا لمتابعة جولات عامر.